من الشعر حكمة. لله دين بالهداية يعبه وبوجه أحمد شمسه تتألق. شمس أطل على الحجاز سناؤها فغدا لها في كل قلب مشرق. ومضى الرجال بها وفي جبهاتهم مرآتها من يلقهم يتعشق. هو ذاك عبد الله نجل حذافة منهم مثال لا يكاد يصدق. عبق الهدى من قلبه يتدفق والحق في كلماته يتألق. نادوه حي على الجهاد أجابهم ومضى ومضى كعصف الريح أو هو أسبق. يشتاق لقيا الله في فردوسه فالقلب يخفق والدموع ترقرق. لكن قضاء الله شاء لخلقه أن يبصروا الإيمان حيا ينطق. فإذا به في الأسر يسحب قيده والجيد بالغل الثقيل مطوق. ما الأسر ما الأغلال ما الأسر ما الأغلال إن فؤاده في العالم العلوي حر مطلق. لاحت على فمه ابتسامة مؤمن لألاؤها فيه البشائر تشرق. ورأى مليك الروم ذاك فغاضه فأسر فتنة ذي خداع تزلق. ناداه قال مساوما متلطفا وكأنه بحبيبه يترفق. هل لا تنصر كل ملكي شركة ما بيننا أترى نعيم مغدق. فأجابه لا وهو يبسم ساخرا ما الملك ما الدنيا لسوم أحمق. غضب المليء وصاح في حجابه هيا اصلبوه فذا العناد المغرق. ضحك الأسير ضحك الأسير وسار نحو صليبهم ثبت الخطى متفائلا لا يفرق. ما الموت جسر مذ نحو حبيبه أيهاب لا هذا اللقاء الشيق. جن المليء وطار كل صوابه آلى ألية نقمة تتحرق. نادى بهم ردوه سوف أذيقه مس اللظى فيلين بل يتملق. ورأى الأسير القدر يغلي زيتها حتى يكاد حديدها يتمزق. ورموا أسيرا غيره فإذا به لحم يذوب وأعظم تتفلق. نادوه سر دعا متضرعا وبكى فصاح العلج وهو يصفق. ماذا بكاء هل جزعت لما ترى هيا تنصر والنجاء محقق. فأجاب لا والله هذه منية أفحين جاءتني أهاب وأشفق. لكن رأيت الموت جل ثوابه وسمى المقام به وحق الموثق. فبكيت أن هي موتة يا ليتها آلاف موتات وليتي أرزق. دهش المليك وكف عنه عناده ماذا أرى ملكا ووحيا ينطق. فك القيود
فك القيود، ألا تقبل جبهتي وتسير حرا حيث شئت وتعتق؟ فأجاب لا، فأجاب لا حتى أرى من عندكم من إخوة الأسرى جميعا يطلق. قال المليك نعم، فأنت محكم حتى الرضا فيما ترى ومصدق. ساروا يحثون الركاب، ساروا يحثون الركاب، وكلهم لرحاب طيبة عاشق متشوق. فإذا بها قد بادرت للقائهم، وإذا الجميع مقبل ومقبل ومعانق. وتقدم الفاروق يلثم جبهة هز الملوك يقينها المتحقق. ويقول حق أن تقبل جبهة إرث النبوة في علاها مشرق. ويقول حق أن تقبل جبهة إرث النبوة في علاها مشرق. من الشعر حكمة.